أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح رب زدني علما رب زدني علما رب يسر رب يسر ولا تعسر ولا تؤسر وتمم بالخير وتمم بالخير وبك نستعين وبك نستعين يا فتاح يا فتاح رب زدني علما رب زدني علما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الفاتحة سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين آمين آمين अल्हम्दुलिल्लाह आज दुनियात मुनज़्ज़म मकतब बुढ़िया खान में दो बच्चे ने कुरान करीम शुरू किया। आप लोग दुआ करें कि अल्लाह ताला इन बच्चों को कुरान करीम सही तरीक़े से पढ़ने और जो कुरान करीम का हक़ है उस हक़ को अदा करने और कुरान करीम मुकम्मल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।